السلام عليكم الاخوان والاخوات. اليوم ان شاء الله غنشرحوا هذه المنصة هذه ديال كوز. كاين اللي عارفها وكاين اللي ما عارفهاش. المهم اول خطوة غنديروها من بعد ملي غيعطينا مثلا شي واحد اي رابط كما كان سواء انا ولا شي واحد اخر، كنجيو لهاد الصفحة هذه. المهم كطلع لنا هاد الصفحة هذه. اول حاجة كنديروها ال username، شي سميه كما كانت السمية ديالي مثلا. هنا كنديرو الايميل، هنا ال mot de passe، هنا غنعاود ندير ال mot de passe. هنا غيعطيني هاد الكود ديال ال vérification، غندير هذا مثلا FZAT، كنديرو register صافي كنتسجلو. ملي كنتسجلو غندخلو ال page ديالنا. انا déjà عندي compte غندخلو ليه دابا ان شاء الله. ملي كنكونوا تسجلنا كنجيو لهاد الواجهة هادي، كتعطينا هاد الواجهة هادي. عندنا اسيدي هنا الصفحة الامامية الفريق، هاد ملكي، هادي هي الصفحة الشخصية. هادي ضروري كتطلب ايداع ديال 30 دولار الفوق، ماشي بالفابور. المهم غير باش بنادم ما يمشيش غلط ويقول لك لا حكا هادي فابور ولا شي حاجة بحال هاد الشكل هذا. كنديرو من بعد ما كنديرو الايداع كنديرو تعبئة الرصيد. مثلا غنحط 30 دولار، غندير هنا الطريقة ديال الايداع، غنجي لهنا غنهز هذا الرابط هذا، غادي نمشي ل Binance نصيفط 30 دولار. المهم راه الاغلبية فيكم خدم على المنصات، غادي يكون عارف الطريقة ديال الخدمة. من بعد ملي كنرجع كنكون ديك الساعة صيفط لهنا 30 دولار، كنجي لهنا كنكليكي على هذا التداول الكمي، كيعطيونا 4 المهام في النهار هما هادو. كنكليكي على المهمة الاولى كنخليها تدوز، وتعاود تعطيني المهمة الثانية، نعاود نكليكي عليها وهي غادا حتى كنكمل 4 المهمات في النهار. هذا كيتسمى اسيدي الربح التراكمي.